ازيكم يا شباب، ان شاء الله تكونوا بخير. النهارده احنا هنتكلم عن Network Basics. وقبل ما نخش في الموضوع تعالوا نبص بصة كده على المنتجات اللي موجودة في Azure كمثال، اللي هي الكلاود بتاعت مايكروسوفت. دي كده الخدمات اللي ممكن بتقدمها في النتوركينج. كويس. ولو احنا جينا على ال VN او ال Virtual Network ودخلنا نحاول نعمل لها creation ونقول له next، نخش على اللي بعده، هنلاقي هنا ان هو بيسألني على اي بي بلوك، الجزء اللي فوق اللي هو الجزء ده. وعندنا تحت هنا في سابنت، وينفع اضيف اكتر من سابنت في نفس ال VN. احنا النهاردة هنتكلم عن النتورك بيزكس. لو انت لسه جديد معانا والنتورك معلومات جديدة عليك، فانا عملت سلسلة اسمها بري بيزكس فور كلاود انجينيرز. هيكون فيها بنتكلم عن الكلاود، عن الفيرشواليزيشن، عن السكيورتي. تقدر تبص عليها، وبنربط المصطلحات والافكار بالانترنت او الواي فاي اللي عندك في البيت. لو انت جاهز انك تخش معانا في البيزكس، فاحنا ده اللي هنتكلم عنه النهارده. عادة لما بتيجي تتكلم مع حد ان انت عايز تتعلم كلاود، فيقول لك روح ادرس شوية كورسات كتير كده، من ضمنها يقوم قايل لك مثلا تدرس السي سي ان اي، او تدرس ال ان بلس، او اي كورس هو له علاقة بالنتورك، عشان لما تخش على الكلاود الموضوع يكون سهل. وبعدين بقى عشان تخش في الكلاود، فانت بتحتاج تدرس كورسات كتيرة جدا لها علاقة بالنتورك، بالفيرشواليزيشن، بالسيستم ادمن، باللينكس، بالويندوز. عشان كده انا عملت القناة دي علشان خاطر نبسط الامور على بعض، وما نضطرش ان احنا ناخد كورسات طويلة جدا عشان خاطر نتعلم كلاود. خلينا الاول نفهم النتورك هو عبارة عن ايه في الكلاود. انت هضرب مثال بسيط خالص. انت ممكن ان انت تعمل زي فيرتشوال ماشين. اتكلمنا قبل كده عن الفيرتشوال ماشين وعملناها عملي في البري بيزكس. تمام. الفيرتشوال ماشين دي هي ممكن تكون ان هي لها هارد ديسك كده، او حاجة اسمها ستورج، وممكن تكون مثلا على ابلكيشن بيتواصل مع داتابيز. وبعدين مثلا ممكن يكون هي كمان المكنة نفسها بتتواصل مع مكان تاني. وممكن يكون كمان في هنا عايزة تخرج على الانترنت. تمام. فكل الاسهم دي هي بتعبر عن النتورك. تمام. فعشان خاطر انت تقدر تطلع بالمكنة بتاعتك، او الفيرشوال ماشين بتاعتك، او الفي ام على الانترنت، او على او تتواصل مع باقي الخدمات، فهي في الحالة دي هي بتحتاج نتورك. كويس. طيب، ايه الانسب عشان اتعلم النتورك بقى؟ خلينا دلوقتي نتكلم عن النتورك، او الان بلس نتورك بلس بتاعت كومتيا. دي الشهادة هي لما انت عايز تدرسها بتلاقيها بتحتوي على كل التفاصيل دي. فيها حاجات هي فعلا هتفرق معاك، زي السبنتنج، وزي ترابل شوتينج، والنات، والفيلانز. هنا احنا مش بنستعمل سويتشز، بس ممكن يبقى فيه فيرتشوال سويتش في بعض الفيندورز. حتى الآن ما قابلتش حاجة زي كده. ممكن الوان طبعا، وبعض التفاصيل. بس هل هي كلها هنحتاج منها مثلا الكيبلينج، او ان احنا نتعرف على الديفايسز بتاعت النتورك او الحاجات دي؟ هتكون معلومات عامة. بس هل انت بتحتاجها جوه الكلاود؟ الكلاود له الديفايسز بتاعته. تعال نبص على السي سي ان اي. في سي سي ان اي هو بيدي لك مثلا الشابتر الاول هو بيتكلم فيه عن البيزكس بتاعت النتورك، بس بعد كده هو بيضرب لك الامثله على اجهزه سيسكو نفسها، وبيبدا ان هو يخليك تتعامل مع السي ال اي بتاعت سيسكو، وازاي انك تعمل كونفيجريشن للجهاز. بعدين ازاي تتعامل مع الراوتنج بوليسيز او الراوتنج بروتوكولز بتاعت السي سي ان اي او السيسكو نفسها، او بشكل عام بقى النتوركينج كله. هل انت نتورك انجينير ولا كلاود انجينير؟ لو نتورك انجينير دوس يا باشا، خلص السي سي ان اي وخش على السي سي ام بي كمان، لان هي هتفرق معاك جدا. طيب لو انت كلاود انجينير، فالكلاود انجينير هو ممكن يحتاج اول جزء بس بيتكلم عن النتوركينج،
والسي سي ان اي لها جزئين، الجزء الاول ده الاندكس بتاعه، وفي الجزء التاني كمان في جزء فيه بيتكلم عن الكلاود، وجزء كمان بيتكلم عن السكيورتي في الجزء التاني. دول مهمين كبيزكس. تمام. لما بقى بعدين انت هتخش تتعمق في اي مجال منهم، في اي فرع منهم، فانت هتتعمق فيه من ناحية الكلاود. فالكورسز دي هي مجهزة انك تروح تتعامل مع الفيزيكال ديفايس، هتتعامل في انفراستراكشر حقيقية الانتربرايز، مش هتتعامل في الكلاود. تمام. اللي انت محتاجه بقى ايه في الكلاود؟ انت ممكن مثلا لو بتتعامل مع AWS فهتلاقي في حاجة اسمها VPC، نفس الحاجة برضو، هي مشتركة بينهم وبين الهواوي كلاود. في عندك في الأجر هتلاقي مثلا ال VN أو ال Virtual Network. ليه اسمها ال V هنا Virtual وهنا Virtual؟ طبعا Virtual Network أو Virtual Private Cloud. إيه الفكرة؟ الفكرة يا باشا إن هو أنت عندك تحت اللي هي الانفراستراكشر بتاعت الكلاود كلها هي أجهزة فيزيكال. كويس. فالأجهزة الفيزيكال دي بيتاخد منها جزء يكون خاص بيك، فكأنه بيبقى نتورك فيرتشوال خاصة بيك. كويس. ايه وظيفتك بقى؟ هل انت بتبرمج حاجة في الأجهزة دي؟ لا، هو انت عندك دي هو اصلا مديلك ال infrastructure as service، صح؟ هو بيديلك الانفراستراكشر بتاعتك اللي هي الحاجات الفيزيكال دي، سواء سيرفرات او سويتش، مثلا ده سويتش، مثلا ده سيرفر. فهو مديلك الشغل ده كله ايه سيرفيس، هو مقدمها لك كسيرفيس. عشان كده بيقولوا على الكلاود عموما او اي حاجه في الحاجات دي infrastructure as service. في كمان تفاصيل تانية، بس احنا لما نتكلم في الكلاود فيندورلس هنفهم الكلام ده اكتر. طيب، الانفراستراكشر از سيرفيس انت معناها ان انت الانفراستراكشر مفيش ليك اي شغل عليها، انت مش محتاج، مش مضطر انك تشتغل عليها. هي القصه كلها ان انت بتعمل بتمسك الماوس بتختار كده، او مثلا لو بتكتب كود بقى فهتكتب الكود او هتمسك الماوس وتختار ان انا عايز الجزء الفيرشوال ده عشان هشغل عليه المكان بتاعي. كويس. فبيكون عندك الفي ام بتاعتك هنا مثلا، انت عايز تربطها بقى بأي حاجة تانية حواليها، أي حاجة تانية حواليها هنا. فأنت بتكون محتاج إنك تعمل ال VPC أو ال VN أو أيا كان اسمها، هو مش هيفرق كتير، هي حاجة virtual في الآخر، virtual network. ال virtual network دي هي في الآخر بيطلع منها subnet. السبنت دي في الآخر هي بتحتوي ال resources جواها. ماشي. فالفي ام دي ممكن يكون مثلا واصلة ب SQL server، فممكن يكون في نفس السبنت بتاعتها اللي هي زي دي مثلا، او يكون الداتابيز هنا والفي ام بتاعتنا مثلا في الاتجاه ده. تمام. مثلا يعني دي كلها امثلة. طيب، ايه هي النتورك؟ لو انت دخلت على سيسكو، IBM، على اي موقع دخلت سألت اي AI، فهتلاقي في الاخر ان هو هيقول لك النتورك هي عبارة عن connecting between two devices، تواصل ما بين على الاقل جهازين. انا دلوقتي التليفون بتاعي هو واصل على الواي فاي، وهناك كده مثلا المودم، فده كده نتورك. التليفون بتاعي ممكن ان انا اوصله عن طريق الكابل بالكمبيوتر عشان خاطر انقل شوية ملفات، فده برضو نتورك. فالنتورك هو اي تواصل حتى بين البني ادمين، يقولك ايه، بتعمل شبكة علاقات. فهي الشبكة عموما هي تواصل بين جهازين. عشان كده في الكلاود هي نفس الفكرة، هي اسمها نتورك برضو. في الحياة العادية طريقة التواصل ما بين الأجهزة وبعضها في الشركات هي اسمها نتورك برضو. فأنت في كل الأحوال نتورك. وفي شهادات في الكلاود بتبقى أنت بروفيشنال في النتورك، فهو كلها نتورك.
فهي كلها نتورك. كل التواصل بين الأجهزة هو بيتحقق، بس طرق التطبيق مختلفة. الكونسبت وطريقة التفكير هي واحدة، هي ثابتة. كل الأجهزة هتحتاج إنها تتواصل مع بعض بنفس المنطق. مثلا احنا ممكن في الشركات نستعمل الفاير وول، تستعمل انت مثلا سيكيورتي جروب في الكلاود، او ممكن تستعمل فاير وول بس هيبقى فيرشواليزد، ما يبقاش جهاز كده فعلا وتوصل فيه كابلات والحاجات دي. كويس. فنرجع تاني، لان بلس كانت بتقول لك ان انت هتتعلم ازاي الكابلات انواعها وازاي توصلهم ببعض والحاجات دي كلها. لو انت مهتم قشطة روح ادرسها. لو انت عايز تاخد المفيد، احنا هنتكلم هنا عن المفيد. تمام. نرجع تاني للفي ان. الفي ان بتاعتك هي ممكن انها تاخد بلوك من الاي بيات زي ده مثلا. ده كان المثال اللي من شوية في الاجور بورتال. وبعدين يقول لك يا باشا احنا عايزين الرينج ده يكون السبنت رقم 1. تمام. طيب ايه الكلام ده بقى؟ ده ان شاء الله هنبدأ نتعرض له ابتداء من المرة الجاية. هنتكلم عن الاي بيات، لان هي اول حاجة انت بتشوفها، فعشان خاطر تبقى فاميليار معاها. وهتلاقي كل مرة بنتكلم عن الاي بيز وبنشوف الدنيا فيها بتمشي ازاي، وبعدين هنقسمها لبرايفت وبابليك، وبعدين هنبدأ نعرف ان في حاجة اسمها نات، هنفهم بيحصل ازاي. بعدين هنبدأ نفهم انه آه، محتاجين نفصل ما بين الريسورسز وبعضها، هنفهم السبب ليه وازاي ونعمله ازاي. وهنفهم ان في حاجة اسمها summarization وحاجة اسمها subnetting. هنتعرف برضو على الكلام ده كله طول الرحلة مع بعض. احنا مع بعض اكتر من فيديو علشان خاطر نغطي النتورك بيزكس. اشوفكم الحلقة الجاية. مع السلامة.